جلال كامل نور الدين البشبيشي أو ميمي. ميمي هو شاب زينا بالظبط، فترة العشرينات، ودي الفترة اللي بتبقى مطحنة، فترة كلها طموح وأفكار وتخيلات مش بتسيب دماغك أبدا، عمال ترسم حياتك هتبقى عاملة إزاي والمفروض شكلها يبقى إيه، أو بترضى بأي حاجة عشان تعرف تعيش، لأن للأسف مفيش حاجة هتستناك. وفي المرحلة دي باين إنك راضي، ولكن أنت مش متقبل أي شيء حواليك. أنت بتصحى من النوم عشان تعمل حاجة أنت مش بتحبها، ولكن أنت مكمل فيها عشان مفيش حاجة تانية قدام. ميمي في المرحلة دي بيلقط رزقه من أي حاجة، زي إنه بينزل أحدث الرنات على تليفونات الشباب، ولكن عرف إن الكلام ده حرام فسابه وبيقرر إنه يسافر مصر يدور على فرصة تانية. أبوه بيحاول يقنعه إنه يفضل، وقال له إنه ما يبصش للسمكة البعيدة، وإن ممكن أكبر سمكة يصطادها في حياته تبقى تحت رجليه وهو مش واخد باله. والحقيقة إن دي حكمة غبية جدا، لأن ببساطة أنا ما بحبش السمك. كان ممكن يضرب المثل ده على الفراخ مثلا، لكن السمك لا. وبيتجه ميمي على مصر عشان يسعى ورا حلمه، شايل على كتفه بعض العبارات المحفزة. من أهم خطوات النجاح أن تؤمن أن بداخلك منجم ذهب من الذكاء يمكن أن يصل بك إلى قمم النجاح. الكلام ظاهر يبان كده منطقي، لكن صدقني لما أقولك إن الكلام ده أبعد ما يكون عن الواقع. كمية الناس اللي بتقع مرة ورا مرة والنهاية دايما بتكون سيئة وبتدمر فرصها بإيديها وبترمي واردها للعدم بسبب المعتقدات دي. الطموح حلو وكل حاجة، ولكن قريت مرة قبل كده إن الطموح نصه حقيقي والباقي منه أوهام. مين يشتغل عامل كعادة أغلب الشباب حاليا، أو بيخبط في أي حاجة في الأول لحد ما يلاقي حاجة في مجاله، والأغلب إنه ما بيلاقيش وبيفضل مكمل زي ما هو، لأن الالتزامات بتكتر والمسؤوليات بتزيد، فبالتالي المجازفة بقت مستحيلة. ميمي شغال منبه، مشرف على العمال، ومواعيد العمل جميلة أوي جدا، بيبدأ الساعة 7 وينتهي الساعة 7. ده إيه الشغل اللي بيخلص في ساعتها ده؟ قصاد المكان اللي شغال فيه فيلا. بيبص من الشباك صدفة بيلاقي بنت صغيرة بتلعب بطيارة بتقع في حمام السباحة. البنت على وشك الغرق، وبسرعة ميمي ما بيفكرش بيروح وبينقذها، وتبدأ فعلا أولى خطوات ميمي للنجاح. أول خطوات النجاح إنه بيتعرف على فاروق بيه. ميمي خلص الشغل اللي كان جاي يقضيه هنا في القاهرة، وعلى وشك إنه يرجع بلده تاني أو يروح يقلب رزقه في حتة تانية، ولكن فاروق بيه بيعرض عليه إنه يقعد هنا ويدي بنته درس في العربي، لأن ميمي ما شاء الله عليه كان ضليع في العربي. القوقاز متقوقزا. تقوقز القوقاز متقوقزا. يا واد انت يا واد. حسام هو ابن أخو فاروق بيه، وعايز يورثه بالحياة، وعينه على مجلس إدارة الشركة، وفي صفقة مهمة مش عايزها تكمل لفاروق بيه، فبيبعت ناس تضربه، ففاروق بيه بيدخل في غيبوبة، وكده ضمن حسام إن الصفقة مش ده، لأن الإدارة كلها هتروح له بصفته الوريث الشرعي. ولكن بيتفاجئ إن الإدارة كلها هتروح لبنته زينة اللي وصي عليها ميمي. شايف التحول في الوظائف، ميمي من عامل لرئيس مجلس إدارة. ميمي بيخاف طبعا، هو أتفه من كده بكتير ومش قد حاجة زي كده. الخوف يا صديقي هو أكبر عائق بيفصل بيننا وبين اللي احنا عايزينه، ولكل شخص قناعاته اللي بتربطه بأهدافه وكيفية الوصول ليه، إلا إن دايما المجهول بيخبط على باب الخوف. في اللي بيقدر يتخطى ويتغلب على مخاوفه، وفي اللي الخوف بيسيطر عليه بشكل كبير، فبيفضل ساكن مكانه ومش بيتحرك ولا بياخد أي خطوة، فللأسف بيخسر كتير على مدار حياته. يا ريتني قلت لنفسي الكلام ده زمان، كان زمان اختياراتي للأمور اختلفت ووجهة نظري للحياة بقت أحسن الحمد لله. ميمي بقى رئيس مجلس الإدارة، وأول عقبة بتقابله إن شهاب لغى الصفقة، لكن ميمي بيروح لشهاب وبيقنعه يرجع الصفقة، وبيضاعف الشرط الجزائي لو ما سلمش طلبيات في ميعاد. ونجح ميمي إنه يرجع أهم صفقة للشركة، ويحقق مقولة افعل ما تخاف، وإن الشيء اللي أنت كنت خايف منه قدرت تعمله بسهولة ونجحت فيه. إحنا كبشر مدفوعين دايما لإعطاء معنى للمجهول، وبنديله أكبر من حجم. حسام ما خلاش الفرحة وفصل الكهرباء عن الدفعة الأولى من الصفقة فباظت، والتجار اللي كانوا متفقين معاهم يوردوا باقي الدفعات رجعوا في كلامهم. حسام هيشتري منهم بضعف الثمن. ميعاد أول دفعة قرب وغالبا مش هيقدروا يكملوا. شامم ريحة فشل، أصل أنا عارف ريحته كويس. لكن ميمي مش بييأس، وبيلم شمامين البلد وبيطلع على أرض أبوه اللي في الصحراء، وبيصمم إنه يوفي الطلبية الأولى في ميعاد، لكن ده صعب، وميعاد الدفعة الأولى قرب، وبكده هيدفع الشرط الجزائي لأنه مش محضر الدفعة أصلا. بيروح ميمي للحاج إسماعيل
إسرائيل وبياخد منه المحصول، وأول دفعة الحمد لله تمت بنجاح. يا لحظة نجاح، النجاح حلو وجميل قوي، ولو عايز تعرف إيه هو المكون السري للنجاح، الحقيقة إنه لا شيء. طب خلينا نتكلم جد شوية. كان في شاب صغير سأل الفيلسوف سقراط عن سر النجاح، طلب منه إنه يقابله بالقرب من النهر تاني يوم الصبح. اتقابلوا تاني يوم فعلا، وطلب سقراط من الشاب إن هم يتكلموا في أي حاجة وهم بيسبحوا في النهر. ولما وصلت مية النهر لحد رقبتهم، سقراط فاجئ الشاب وزقه تحت المية. الشاب كان بيحاول يخرج بالعافية، ولكن سقراط كان قوي ورجعه تحت المية تاني. ولما كان على وشك إنه هيموت، راح خرجه من المية. وأول حاجة عملها الشاب هو إنه خد نفس عميق قوي. وهنا سأله سقراط: إيه أكتر حاجة كنت محتاجها تحت المية؟ فالشاب جاوب: الهوا طبعا. فقال له سقراط: هو ده سر النجاح. اتفرج بقى يا عم على أعمال سقراط، كان هيموت الواد عشان الكلام الخايب ده. سقراط يقصد إن مفيش مقومات للنجاح، وإن المكون السري لحساء المكون السري لا شيء، وإن مخطوطة التنين المقاتل اللي كانت هتديله القوة عشان يكسب تاي لونج أصلا فاضية. حسام بيحاول بكل الطرق يبوظ الصف ويمنع ميمي يكمل باقي الطلبية، فبيبعت له الشرطة مرة ولكن بتعدي على خير. المرة التانية دمر له كل حاجة وحرق كل المحصول، وللأسف ميمي فشل. على قد ما كان بيتمنى إنه يبقى زي فاروق بيه، على قد ما كان نفسه يرجع زي الأول تاني. الإحساس بالفشل والخذلان شعور صعب بياخدنا لمناطق مش عايزين نروحها ومش عايزين نبقى فيها دقيقة واحدة. بعضنا بيصاب بيه من وقت للتاني نتيجة فقدان وظيفة أو خسارة صفقة أو نتيجة شعور بالضعف. الفشل بيخلينا نقع أسرى للقلق والخوف من المستقبل، فما بنقدرش نكمل، وكأن في حاجة بتشدنا ناحية اليأس. وأكيد مفيش نبل في الفشل، هي فقط شظايا من حياتك الغير مرغوب فيها. وبس كده، مصيرك دايما هيكون الفشل. يلا سلام. خد هنا، رايح فين يا جبان؟ اكيد مش دي النهايه. ميمي كان فاكر ان كل حاجه بتيجي بسهوله، وما كانش محضر نفسه لكده، لكنه كمل وتم الصفقه بنجاح، لان ده الطبيعي اللي مفروض يحصل. سعيك لازم يكون ليه جزاء. اكيد كلنا بنكره الاحساس بالفشل وبنفتكر ان دي نهايه الطريق، ولكن في الواقع فلسفه الفشل مختلفه، فهي في بعض الاحيان بتكون بمثابه نقطه البدايه لاحداث التغيير. انا بكره بتوع التنميه البشريه قوي. خلينا نعمل لايك وشير وسبسكرايب، وصباح الفل. أنا يوسف.